السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لابارتي الثانية من الفورماسيون ديال الويندوز سيرفر 2008. الوغ في البارتي الاولى كنا هضرنا على الانتروديكسيون على هاد الفورماسيون. ابخي شفنا لي ديفيرون فيرسيون دو ويندوز 2008 سيرفر، وشفنا لي طاش دان ادمينستراتور ريزو، يعني اش كيدير الادمينستراتور ريزو في واحد لاركتيكتور كليون سيرفر. وابخي شفنا لي تيب دي سيرفور، هضرنا عليهم تيوريكمون. عندنا كاين بزاف ديال لي تيب دو سيرفور، انا حاولت نعطيكم غير بعض من داك لي تيب، يعني من بعض لي سيرفور اللي كيتستعملوا في لي زونتربريز ولا لي سوسيتي. واليوم ان شاء الله غنشوفوا لي فاز دانستالاسيون دو ويندوز سيرفر 2008. اغلبيه الناس في الجروب ديالنا اللي هو تكنيك مانتونونس ريزو انفورماتيك سور فيسبوك كيعرفوا لانستالاسيون. انا اليوم حاولت انني الناس ديال البريمير اني انهم يشوفوا عاوتاني لي فاز دانستالاسيون اللي باقيين في الاول وباقي ديبيوتون، وغيعطلوا عليه كذلك في الدوزيام اني ديالهم ان شاء الله بحول الله، انهم يزيدوا يضبطوا هاد لي فاز دانستالاسيون دو ويندوز سيرفر 2008. الوغ انا ديجا صوبت واحد الفيشي وورد اللي هو هذا فيه لي فاز، نهضروا عليهم تيوريكمون وابخي غادي نخرجوا بواحد النتيجه لانه انكم غتفهموا هاد لي زيتاب اكزاكت. Alors l'installation de Windows Server 2008 32 bits. Introduction. L'installation la plus simple consiste à utiliser le CD-ROM ou une image ISO de Windows Server 2008. Il faut alors régler le BIOS de serveur pour que le démarrage s'effectue d'abord sur le CD-ROM, puis sur le disque système. Pour des raisons de sécurité, il convient après l'installation de remettre la séquence de boot avec un démarrage uniquement sur le disque système ainsi qu'un mot de passe d'accès au BIOS. Alors en réalité, اننا كنديروا لانستالاسيون ديال الويندوز سيرفر 2008 بواحد السي دي روم، يعني كنانسيغيو لو سي دي كندخلوا للبيوس وكنديروا البوت، كنبوتيو بالسي دي روم باش اون فوا كيبغي ديماري السيرفر ديالنا انه كيمشي كيدير اول حاجه كتكون هي البيوس. الوغ بازيك انت بوت اوت بوت سيستم، وكيكون البوست يعني لا فيريفيكاسيون باور اون سيلف تيست، وكتكون لا فيريفيكاسيون ديال الماتيريال اكسيتيرا. ابخي مي في البيوس كيشوف باش غي اكزيكوتي الديماراج، واش غي اكزيكوتي بان يو اس بي ولا بديسك دور ولا بالسي دي روم. الوغ حنا كنريغلو البيوس كنقادوه على انه يديماري بالسي دي. الوغ اون فوا كيبغي يديماري كيمشي يشوف واش كاين في الليكتور شي سي دي. الوغ ملي كيلقى واحد السي دي كيديماري بالكونتوني ديالو، داك الكونتوني كيكون هما دي فيشي سيستم ديال الويندوز سيرفر 2008 باش كيكون لانستالاسيون ديال هاد الويندوز. حنايا بالنسبه للفيرتوال اننا كنخدموا ليماج ديال هاد الويندوز، يعني ما كنخدموش الويندوز كومبليت ولكن غير دي زيماج اللي هما بحال اللي يمكننا نقولوا انها الويندوز كومبريسي بهاد ليكستونسيون بوين ايزو. عليها فين كنستعملوها حنايا في الفيرتوال وما كتاخذناش واحد ليسباس كبير من ديسك دور. لو باش جينا انستالي ويندوز يعني بالسي دي ويندوز اللي ماشي ايماج، يعني اللي كتانستالي في لي سيرفور انستاليوها في الفيرتوال راه ما غيكفيناش ليسباس وما غادوزناش لانستالاسيون. الوغ ليزو كيخلي ان داك لي فيشي سيستم يكونوا بحال لي كومبريسي، وعليها كنستعملوهم في الفيرتوال. الوغ حنا دائما كنخدموا بالفيرتوال، يعني ما يمكنناش يمكننا ان ماشي ما يمكنش كاع ولكن غير الامكانيه ما كايناش. الوغ كما قلنا انه كنريغلو البيوس باش كنديماريو من السي دي روم وكيبدا لانستالاسيون. بالنسبه للفيرتوال كنحاولوا اننا نتيليشارجيو واحد ليماج ايزو، وديجا اني داير لو لين ديالها في الجروب سور فيسبوك. الوغ اللي بغا ليماج راه كيطلبها سور جروب وراني كنحطها له سور ان كومونتير. الوغ لانستالاسيون نبداو في لانستالاسيون. لانستالاسيون دو ويندوز سيرفر 2008 32 بيت كتبدا بهاد المرحله. Windows Server 2008 va chercher les fichiers d'installation vers votre serveur. Vous devriez apercevoir un message indiquant ce chargement. Windows is a loading field. Alors هنا كيبدا كيدير لو شارجمون ديال داك السيستم، كيجمع داك لي فيشي سيستم.
المرحلة الموالية واللي هي la sélection des paramètres de langue, le format d'heure et de monnaie ainsi que le format de clavier. Dans notre cas, le cas d'Yanna, ces paramètres sont langue à installer français, format de l'heure et de la monnaie français France, clavier aux méthodes d'entrée français. Une fois les paramètres renseignés, cliquez sur suivant. Alors, كنساليو من يعني كنديروا هاد لي بارامتر كندخلوا اللونغ فرونسي كندخلوا كما هو واضح هنا في الصوره الفورما ديال لور اسكو اون فرونسي الكلافيي يعني حتى هي اون فرونسي ابري كنديروا سويفون مور هاد ليتاب كندير كليكي سور انستالي بور ديماري لانستالاسيون دو ويندوز سيرفر 2008 كتطلع لي هاد ليتاب هادي كندرك على انستالي L'étape الموالية. Dans cette étape, on va d'entrer la clé de produit pour l'activation de Windows Server 2008. Si on n'a pas la clé de produit, on va suivre cette étape et on clique sur suivant. Puis, une fenêtre contient d'un message d'acheter une autre édition de Windows. Cliquez sur non pour choisir n'importe quelle version pour l'installation de Windows Server 2008 et après cocher la case qui contient le message. J'ai sélectionné l'édition de Windows que j'ai acheté pour y cliquer sur suivant. Alors في هذه l'étape الأغلبية ديال الناس ملي كيكونوا كيديروا لانستالاسيون ديال ويندوز سيرفر 2008 كيوصلوا لهاد ليطاب وكيحصلوا. الوغ كيطلب منه الكلي. كاين اللي كيكون عنده الكلي كيكتبوا هنايا وكيدير سويفون كيكون الكلي داكتيفاسيون، كاين اللي ما كيكونش عنده الكلي. الوغ شنو هي الطريقة؟ يعني غنشرح شنو قلت هنايا. انك كدير سويفون تيطلع لنا واحد الميساج اللي هو اللي كاين في الصوره الثانيه ليماج الثانيه كندير نو. هذا الميساج كما قلنا هنايا هو انه كيعني كما قلنا si on n'a pas le clé de produit on va suivre cette étape et on clique sur suivant puis une fenêtre contient un message d'acheter une autre édition de Windows. كيقول لك واش تاخذ ان اوتر ايديسيون كتقول له لا. انا ما كيقول لك واش تشريها كتقول له لا. ابخي كتصدق في هاد الفينيتر فيها كاع لي فيرسيون ديال الويندوز سيرفر اللي في هاد السيستيم هذا كتكونشي نتايا على حساب البوزوان ستاندار اونتربريز داتا سنتر وعلى حساب لانستالاسيون مينيمال ولا كومبليت. ابخي كتكونشي هاد لاكاز اللي فيها جي سيليكسيوني ليديسيون دو ويندوز كو جي اشتي وعاد كدير سويفون. يعني في الاول كدير سويفون ملي كيطلب منك الكلي سويفون كيطلع لك هاد الميساج كدير نو كيعطيك هاد ليتاب هذه كتعزل اي فيرسيون بغيتي وابخي كتكوشي هاد لاكاز وكدير سويفون. الا ما كوشيتيش ما يعطيك سويفون كتلقى هادي كوشي سويفون خصك ضروري تكوشيها وكدير سويفون وكدوز للمرحله المواليه. المرحله المواليه هي ديال ليسونس. Afin de pouvoir installer Windows Server 2008, vous devez accepter les termes de contrat de licence. Cochez la case j'accepte les termes de contrat de licence puis cliquez sur suivant. Alors كنكوشي la case وكندير suivant. هاد l'étape, l'objectif de cet article est d'effectuer une installation complète de Windows Server 2008. Elles font donc choisir le type d'installation personnalisée option avancée. Alors هادي الا بغيت انستالي الويندوز اللي انايا عندي في السي دي كندير بيرسوناليزي اوبسيون افونسي وكندوز. وهذه بالنسبه للميزا نيفو. الوغ الميزا نيفو كنعرفوا انه الاب جارد الوغ من الويندوز فيستا للويندوز 7 من الويندوز 7 للويندوز 8. الوغ ديما نعطيو مثال بالاوفيس 2003 ل 2010 من 2010 ل 2013 حنا طالعين. الوغ هنايا ميزا نيفو عاوتاني من 2008 ل 2016 وحنا طالعين. يعني كتعطي الاب جارد يعني كتطلع النيفو ديال داك لا فيرسيون. حنا كنديرو بيرسوناليزي يعني كندوز انستالاسيون عاديه. ابخي هنايا كيعطيني لو ديسك. دونك كما كتلاحظوا انا خدامين بالفيرتوال. الوغ كما كتلاحظوا دي زيماج من الفيرتوال انا ديسك 10 جيجا. الوغ غير بور لانستالاسيون بور لو تيست. الوغ بالنسبه للون رياليتي راه الديسك كيكون 1 تيرا ولا كيكونوا بليزيور ديسك هنايا. Alors vous avez la possibilité de manipuler les partitions en cliquant sur option de lecteur avancé. Une fois la partition sélectionnée, cliquez sur suivant.
الوغ يمكن لك هنايا كيقول لك انك عندك لا بوسيبيليتي انك تدير لا بارتيسيونمون، راه انك تدير تقسمو للسي والدي والاو كما كنعرفوا. الوغ كتكليكي على اوبسيون دو ليكتور افونسي وكتعطي لا طاي اللي انت باغي تبارتيسيوني وكدير سويفون وكيوليو عندك دو بارتيسيون هنايا وكتسيليكسيوني البارتيسيون اللي انت باغي تانستالي فيها لو سيستيم ديكسبلواتاسيون ديالك. الوغ حنايا سيليكسيونا ما درناش بارتيسيونمون، سيليكسيونا هادي ودرنا suivant pour l'installation. Alors on a de l'installation. L'installation de Windows Server 2008 est en cours. Veuillez patienter le temps que Windows Server 2008 accomplisse les différentes étapes nécessaires. Alors on a في l'image on a copié des fichiers, la compression des fichiers, l'installation de fonctionnement, etc. avec les étapes كاملين. Une fois les étapes complétées, Windows Server 2008 va redémarrer la machine serveur. يعني ملي كيكملوا هاد les étapes كتروديمارا la machine. ها هما الفان de l'installation وكتروديمارا la machine. كتبقى لنا l'étape الموالية وهي dans cette étape elle doit définir un mot de passe bien complexe d'administrateur pour le Windows Server 2008 et retaper le mot de passe dans ce case. الوغ هنايا كيطلب منك انك تدخل واحد لو مو دو باس دادمينستراتور والسيرفر ديالك كذلك انا باش حتى واحد ما ياكسيدي لك للسيرفر. انت كوم ادمينستراتور خصك انت بوحدك اللي تعرف داك المود باس وانت اللي كتجيري داك لا ماشين سيرفر. لو كتدخل واحد المود باس وكتغوطابي هنايا عاوتاني كتعاودو وكدير اوكي هنايا على هاد الفلاش باش كي اونجستري داك المود باس. وهاد المود باس خصو يكون شويه كومبليكي، يعني يكون كومبليكي يعني يكون شويه معقد، يكون فيه دي شيفر دي لتر اروباسك اكسترا، يكون صعيب انه يعرفوا شي حد. Et enfin Windows Server 2008 finalise le paramètre de la machine et va préparer votre bureau. Alors qu'il y a la préparation de bureau باش يعطيك l'affichage du bureau et l'installation de Windows Server 2008 est terminée. Et voilà هذا هو البيرو ديالنا و l'installation ça marche bien. Alors هادو هما لي فاز principaux ديال l'installation de Windows Server 2008. كيبقى لي ان شاء الله انني نحط لكم لو فيديو ديال l'installation اللي هو ديجا مصوب ديال l'installation ان لوجيسيال دو فيرتواليزاسيون اللي هو الفيرتوال بوكس. ان شاء الله غنحطو هو هاد لا فيديو باش تشوفوا لا بارتي تيوريك ديال هاد l'installation لي فاز ولا بارتي pratique dialogue sur virtualisation avec le logiciel VirtualBox. ما نطولش عليكم بزاف، بارطاجيو مع خوتكم هاد لي فيديو باش يستافد الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.